بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا وكانت الجبال كثيبا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا كما أرسلنا فعصى فرعون الرسول فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم فكيف تتقون إن يوما يجعل الولدان شيبا يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به السماء منفطر به كان وعده مفعولا كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل
أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه. أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه. وطائفة من الذين معك. وطائفة من الذين معك. والله يقدر الليل والنهار. والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم. فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى. علم أن سيكون وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله. وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله. وآخرون يقاتلون في سبيل الله. وآخرون يقاتلون في سبيل الله. فقرأوا ما تيسر منه. فقرأوا ما تيسر منه. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. وأقرضوا الله قرضا حسنا. وأقرضوا الله قرضا حسنا. وما تقدموا لأنفسكم من خير. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. هو خيرا وأعظم أجرا. واستغفروا الله. إن الله غفور رحيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وذهاب همومنا وجلاء أحزاننا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.